والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة.
la
تمييز أسمائها بنوائد الزماد وجامع نورا يدا ويدا قديس مسيا رمان فاسقات وبالكواكب ريم يدا كل لساني سلفرد تابعات من زيبة الذات ونفال يدا قديس مسيا رمان فاسقات وبالكواكب ريم يدا ليس متابا ولا وصفا بهودتي يا وايد النادو قدوس يدا قديس مسيا رمان فاسقات وبالكواكب ريم يدا اسم القدير ناتي من لا مزيد الله من إذا ربي يدا قديس مسيا رمان فاسقات وبالكواكب ريم يدا عداك يا ربي كبير مرتجي تسيل جودك يا تواب يدا أدعوك بشمسها رحمن فاسقات وبالكواكب يا ريم يدا وجدت قلبي إليك الربيع الأبواب وبازتا لي يداي يا ربي يدا أدعوك بشمسها رحمن فاسقات وبالكواكب يا ريم يدا مقدما فاتنا ساد مولمو أقمتنا بخوتها ولا يدا وبالكواكب يا ريم يدا صل وسلم عليه سرمدا أبدا هلال وصحبه من يدا ذاك بشمسها رمان فاسقات وبالكواكب يا ريم يدا أنت قوي وموجد الذي أتى من بقدرة ربي قوي يدا أنت قوي وموجد الذي أتى من بقدرة ربي قوي يدا بقدرة توجد أشياء من قدم على المراد يا قوي يدا بقدرة ماهرة من تاب لسيح غرزك يا قوي يدا يقوم قلبك يا قوي قاتبة بقوة لك يا قوي يدا وكل ما كنت يا قوي تجد بك لك يا قوي يدا وكل ما كنت يا قوي تجد بك لك يا قوي يدا قام السماوات كالسبع
أوال بقوة لك يا قوي يا الله وتتراب البحر والأرض ساكنات بقوة لك يا قوي يا الله وتتراب البحر والأرض ساكنات بقوة لك يا قوي يا الله وادل الجرم كوبار وزرزبار في قوة لك يا قوي يا الله وادل الجرم سارة وساقل زند في قوة لك يا قوي يا الله وادل الجرم ساعة وزاق سار في قوة لك يا قوي يا الله وادل الجرم موجود مساد من في قوة لك يا قوي